بونجور، اليوم بدنا نشرح درس الاسيد فاب والباس فاب. الفرق بين الاسيد فاب والاسيد فور كمان الباس فاب والباس فور انه نحن عنا هيدا الاسيد اللي عم نحطه بالمي ما عم يعمل ديسوسياسيون توتال، صار في عنا شيء اسمه ديسوسياسيون بارسيال. ديسوسياسيون بارسيال يعني كونتيتي من الاسيد عم تتفاعل وتعطينا المون، وفي كونتيتي عم تضلها بالرياكتيف، مش كلياته، مش كل الاسيد تحول الباس تبعه. سنقول عم نعطي شيء اسمه كوب الاسيدو بازيك. شو هو الكوب الاسيدو بازيك؟ يعني كل اسيد، هيدا اسيد صار عنده باز كونجوجي له. شو يعني باز كونجوجي له؟ يعني هيدي الكونتيتي من الاسيد اللي راحت بقلب الرياكتيف صارت عم تتحول لبرودوي اللي هو الامون. اكيد مع فورماسيون H3O+، لانه دائما لازم نعرف هالفكره انه صحيح انه هو مش توتالمون، صار بارسيالمون، بس في كونتيتي عم بيصير في عنا اباريسيون ل H3O+. فاذا ان ديفينيسيون جينيرال للاسيد هي توت سبستانس qui se dissocie soit totalement اذا اسيد فور soit partiellement اذا اسيد فاب en donnant H3O+. اذا كنا عم نحكي عن فاب وهذا هو الكا انه صار عنا باز كونجوجي. كمان بيخلق عنا كوبل تاني اللي لازم نعرفه هو H3O+, H2O. شو هو H3O+, H2O؟ هو كمان كوبل اسيدو بازيك. مين هو الاسيد؟ دايما بنحط اسيد على الباز، اسيد هو H3O+، على الباز اللي هو H2O. ليش هون المي باز اخذناها؟ ليه؟ لانه هي المفروض اكيد مش رح نحط اسيد مع اسيد، اسيد مع اسيد ما حيصير في رياكسيون، بضل في اسيد بالمليون. لازم نحط اسيد مع باز. فالمي هو شو دورها؟ المي عم تشتغل دور الباز. هلا حنلاقي كات تاني انه المي حيصير لها دور تاني. اذا حطينا الامون اللي هي صارت باز، طب الH2O شو بدها تصير؟ اكيد بدها تصير اسيد، ليصير في عنا كوبل اسيدو بازيك. فاذا هون عنا باز مع مي اللي صار دورها اسيد، بيطلع عنا HR اون ليبرون شو؟ OH-. الباس فاب بتعمل ليبراسيون بارسيال ل OH-. اما الاسيد فاب بتعمل ليبراسيون كمان بارسيال بس ل H3O+. هون صار في عنا عم نحكي سولون هندرسون انه PH، هيدا اسمها الوادر هندرسون كلنا بنعرفها، هي دائما بتتميز انه عندها PH بتساوي pKa+ باز على اسيد. نستخدمها باغلب الاحيان dans le milieu qui contenance acide et sous base conjuguée. ممكن مثل هيدي الرياكسيون اللي نحن عنا اياها بيكون في عنا par exemple رح اعطي تحت، ممكن يكون عنا ممكن نبلش نحن بسي0، المي اكيد سولفون نقصنا فيها. بكل بساطة صار عنا مثلا هون اخر شيء صار عنا C0 - X، حط الفينال او الاكيليب اذا بدكم تي اكيليب. هون عنا اكيد 0 0 T = 0. هون عنا شو؟ اكيد X X. طيب ايون لازم نكتبها هاي الجملة. ايون سنة un acide et sa base conjuguée et d'après Henderson، الوادر هندرسون، كيف فينا نطلع ال PH؟ بنقول PH egal الPKa بالكوب. أي كوب؟ HA أو أكيد المي والH3O+ معناته PKa، شو حيكون لأنه؟ فإذا بنستخدم ال PKa لمين؟ لأي كوب؟ HA مع أمون. بتذكر كلمة هيدا الأكس كنا نحكي فيه أن حدوده 0 14، نعرف H3O+, H2O، OH- H2O، هيدا حدود الأكس. pKa plus log مين الباز؟ أكيد باز concentration du base على concentration de l'acide. مين هي الباز؟ هي الأمون، يعني شو بنحط؟ بنحط X. مين هي الأسيد؟ HA، شو بنحط؟ C0 - X. أكيد الكونتيتي المفروض تكون معنا باردوني أو جايبينها بالبارتي اللي قبلها، ومنطلع ال PH d'après Henderson. هيدي فكرة كيف نطلع ال PH إذا كان عندنا أسيد et sa base conjuguée. كمان لازم نعرف كتير منيح إنه أسيد فاب عنده كاركترستيك une constante d'acidité. مين هي؟
هي الكا. الكا هي تابعة لرياكسيون حطينا اسيد فات بقلب الماء. طيب هون إذا بدنا نطلع الكا هي الكونسنتراسيون دو برودوي على كونسنتراسيون دو رياكتيف. حنبلش كونسنتراسيون لأ- ضرب كونسنتراسيون H3+ على كونسنتراسيون للH. ضرب بدنا نقول بدكم تقولوا ال H2O، بس طب ليه ما حطينا ال H2O؟ لأنه ال H2O هي مي سولفان، والسولفان قد ايه الكونسنتراسيون نحن عم نحتسبها هون؟ ولا يعني ابري نيجليجابل ما بنحتسبها بقلب الكا. فاذا دائما المي ما بتحطوها بالكونستانت باسيليتي، بنحط دائما H2O+ ضرب الأما على HA اللي هي الاسيد. كمان لازم نعرف انه البي كا هي مولو كا، واذا كان معنا الكا بنجيب البي كا. هيدي من ناحيه الاسيد فاب. ننتقل للباس فاب. باس فاب نفس المبدا ما تغير شيء ابدا، بس الفرق انه كمان في عندنا ديسوسياسيون بارتيال مي اون ليبيرون او اتش موان. كيف الكونستانت لهم شو صرنا نرمز لها؟ كابي. الكابي شو هي؟ هي كا او على كا. نطلعها بشكل كتير عادي، نفس الفكره كا بنعرفها هي ديسيمال 14 وكا بنكون عنا اياها ضمنيه او جايبينها بالبارتي اللي قبلها. سي 0 0 0 الاكس اكس اكس. اذا ملاحظين حاطه انا سي 0 الفا موان سي 0 الفا بلس سي 0 الفا بلس سي 0 الفا. ليه؟ لانه نحن بكل بساطه الاكس هي مش الالفا اخذينها قبل انه هي سي ديسوسي على سي انيسيال. طيب سي ديسوسي يعني اكس على سي 0 ولا شيء، بس بدلت الاكس هي سي 0 ضرب الفا وطلعناها. بس هالشيء بنجمعهم بيطلع عنا هيدول الكونتيتي. فاذا هيدي الفكره تبعيتهم. لازم كمان نوضح فكره البريدومينانس، كيف نحن بنعرف حسب الاكس كيف نحدد البريدومينانس. في عنا بريدومينانس entre acide faible et sa base conjuguée. هيدا الاكس بنحكي لك. من ناحيه هيدا الاكس، هيدا اكس بريدومينانس، بدنا نحدد اذا الاسيد او الباز هو كي بريدومين. دغري شو بنعمل؟ في عنا هيدا زون عليه البي اتش اللي بيحددوا البي كا ار. البي كا ار لمين؟ للكوبل اللي نحن عم نحكي عنه، اسيد على باز. نحن هيدا بنعرفه كوبل اسيد بازيك. بنطلع بي كا ار بلس 1 وبي كا ار موان 1 بنجيبهم وبنقارنهم بالبي اتش للسوليوشن اللي معنا اياها. اذا كان البي اتش اصغر من بي كا ار موان 1 مين يعني كي بريدومين؟ الاسيد. اما اذا كان البي اتش اكبر من بي كا ار بلس 1 مين كي بريدومين؟ الباز. وهذا الشيء وضحناه بالاكس انه البارتي اللي قبل البي كا ار بتكون اسيد، اللي بعد البي كا ار بتكون باز. ودائما اذا كان عندنا كذا كوب، يعني ممكن يكون عندنا مش بس بي كا ار واحد، يمكن يكون عندنا بهيدا الشكل بي كا ار اولاني كنت 3.2 هذا اول بي كا ار، ممكن الثاني يكون مثلا فرضا 5.2 الثاني 9 مثلا. ننتبه انه نحن قبل البي كا ار عندنا اسيد لاول كوب، بعد البي كا ار باز لثاني كوب. هون اسيد لهيدا الكوب اللي عنده بي كا ار 5.2 هيدا اسيد وهيدا باز، بس نعرف انه لهيدا البي كا ار مش لكل البي كا ار كمان نفس الشيء اسيد وباز. بس الفكره نعرف كيف نحدد البي كا ار على الاكس، ونعرف كمان انه قبل البي كا ار اسيد وبعد البي كا ار باز، وهو اكيد ابليكابل ديريكتومون.